نرجع نغير زيت فيتاس. طول ما طب هات هيدا، هيدا مش تفكوا البراغي، هيدا فكوا. يلا نفضي. ليك الغطا وين؟ علي طل معي، طل طل طل. هذا غطا، فتحناه. انتبه، هذا ما بتساع، ده بتساع 100 جرام. يعني 100، عرفت كيف؟ مش 200، 300 ونص كيلو، تحطوا لها نص كيلو. أنا خلينا نزيد شوي. وين الشقفة؟ بس نحطها، نعبي زيت. هلا فينا نفتح إبرة نحطها بالسرنج. فينا فينا مش بس الدكتور يا خيي بياخذ ابر. انتو خيي، انتو خيي زلمه. بس نحن بناخذ ابر؟ لا. لا. عبوا لهون 50، بترجعوا سكروا، بترجعوا بنعبي 50. يلا خلوكم معي.